كل الشكر والتحية لكل سيدة وأم مصرية. كلمات وأشعار كثيرة قيلت وستقال في الأم وفي المرأة. هذه الفقرة الشعرية يقدمها الشاعر فارس قطرية. عمركم شفتوا واحدة من رجليها تخطي مكان يوسع ويبان أجمل بكتير، واحدة ما بتصحى الكون يصحى ويطرح عصافير، إنسانة جميلة يا دوب تضحك تبهت أفراح على أي جراح، ظهرك مسنود بيها ومرتاح وعينيها الراحة من المشاوير. أهي دي أمي، ست الستات والراس والعين والنور في العيشة وأيامها. الصبر إن شاف أمي في شارع والله ده يركع قدامها. يا حبيبتي يا حبيبتي إزاي قلبك أطيب من كل اللي قابلته في عمري، وإزاي في حد يشوف شكلك ويبص في عينك يفهمها. أول ما لمحت الدنيا كانت بيكي وشفتها حلوة، أول ما عرفت إنها صعبة ومش زي زمان كنت بشوفك بلاقيكي أمان، وبحس بدفى وبشيء طيب، فقوليلي الحب لمين غيرك وإزاي أرتاح دونك. طيب البيت يعني أمي، يعني الخناقات على مج الشاي اللي أنا سبته وما دخلتوش تاني مكانه، يعني حلاوته، يعني هدوءه، يعني أمانه، يعني الشيء الحلو الباقي اللي أنا بصحى في كل الأيام وبكمل عمري وأعيش وأنجح وبعد الصدمات علشانه. عن قعدة بلكونة في سهرة بحكي لها أنا كنت بحب في مين، عن تاني يوم وأنا بنكشها فتقول له اسكت يا بتاع ياسمين، عن دعوة صلاة ليا إني أعيش مبسوط وسعيد ويوفقني، عن حد أحكي له يصدقني ويشيلني سنين. هكتب عن مين من غيرك يستاهل أصلا حب وأيام حلوة وتفاصيل، من كان هيشيلني نيوم العود يدبل ويميل، من حسنه يجيب حسنك يا جميل، أو هيحبني حتى وانا شطان. والله انا كسبان بوجودك وبدونك لو كسبان خسران. ام الاحلام، ام الايام، ام الفرحه اللي بدون اسباب والحب اللي ما يخلصش الام، واحده موجوده الدنيا تمام والعالم دافي وهادي بجد. والله يا امي بحبك حب انا عمري في يوم مديته لحد. وعجبني، شكرا.